السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الجزء الخامس من العائلة الكريمة. وقبل ما نبدأ الفيديو أو الحلقة لا تنسون ال like وال share عشان يوصلكم أي فيديو أنا نازلة بقناتي. وطبعا فكرة الفيديو أن لين ولينا يوم كامل يتحكمون بالعائلة، يعني مثلا الأب والأم، الأخت والشغالة. يا جماعة هي اليوم المنتظر. طبعا يا جماعة قبل ما نبدأ الحلقة سألتوني انت ليش وقفتي العائلة الكويتية؟ يعني جماعة حسيت انا كثرت وبعد لازم نسوي عائلة جديدة، فاعذروني. فيلا نبدأ بدون تطويل المقدمات. هي وقت اليوم المنتظر. أول طلب نبدي بريمة. يعني انتم ما تعرفون بحالي، انتم ما تعرفون بحالي، اقول بس نطمن. اهدي يا ريمة اهدي، احنا نبي بنشوف اسرار جوالك كلها. تبي تمسح صدق؟ لا ما اقبل. لعد انت طلعتي من التحدي. لا تمام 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 تمام. بنشوف. تمام. احنا نبي نطلع. وستقول لكم شنو فكرة يعني فكرة الفكرة. شنو فكرة الفكرة؟ يعني فكرة الفكرة الشيطانية. يلا احنا طبعا جهزنا، يلا روحوا لبسوا. نبي تطلعون بالشارع بملابس نوم. لا انتم صاجين؟ اي يلا يلا نمشي نطلع. لا صدق بطلع بملابس النوم. اي وبالشارع العام. لا تنصاجات. يلا تحدي تحمل. والله العظيم خلي يخلص التحدي. يا ربي بس انا خلص تحدي واني بوريكم. يلا يما يلا يلا يبا يلا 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 نمشي. يلا نبي يكون يعني مكان بوايد ناس. ليش شنو الفكرة؟ يعني حسب تعرفون. إذا الشارع بي وايد ناس بتعرفون وش احنا نسوي. والله يستر منهن، والله الله يستر ويهن ما يبي الخير. طيب يا جماعة بنجيب ناس بنيني مثلا ننظف الشارع ذا. شنو ذا؟ أو ذا ما متأكدة أنا ذبته. لبذا ولبذا ولبذا. المهم يا جماعة بخلي ذا لأن الشغالة. يلا يلا نجيب ناس. سنبدأ بيكم بعدين مش ليش يعني. يلا بتعرفون وش نسوي. ما والله فشلان صديقاتي. لا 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 لا. لا الشارع مرة زحمة قولي. يلا أبيكم تسوون حركات مينونة عند الناس. لا تصجح. اي اي يلا بعدين نبدأ بالشغالة أليكس. اي اي بس نرجع البيت. يا ربي يبا يما ما ابي انا والله صدق ما ابي. لو تخرجون من التحدي. لا لا ما اريد نخرب هذا الفيديو للمتابعين. يلا يلا يعني سووا نفسكم يعني مينونين. يلا يلا بنشاهد مني. يلا يلا يلا. لا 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 ولي ولي لي ولي لي ولي لي. وش صاير؟ ايش فيهم مجنونين؟ يلا يلا نسوي. فشلتيني قدام العالم. انا خلصت من المقلب سويتوا لي اياه امس يا جماعه، ما عرفتوا هذا المقلب، بوعوا الحلقه الرابعه وتعرفون. يا ربي مره فشلتينا، مره تعبانين. هسه نبي احنا الاثنين نسوونا ماسك، يعني يجي تدلكونا هاي تصاجع يما اي شيء نبيه. فكرة فيديو ان لين ولينا بيسوون اي شيء. يلا نبي مساج وهاي. يا ربي يلا بناخذ جواله. الله يعيننا بس، الله يعيننا اليوم ماكو راحة والله. بس نوريكن بس يلا يلا بس يلا نشوف بس نرجع الشيان. الله يعيننا بس من هندي. يلا بس نرجع جوالاتنا. ما خلي اليوم كفرهن زفة ما شافن هن يوم. اي والله صديقتي موجودة ستقول هاي مينونة. ربي مرة فشلة. احنا بنوريه. إيه. جماعة هذا من جاب مني يعني أول مرة غريبة صدق يعني جماعة من جاب مني. أنا نسيت أخليني. يلا يا ربي بس يا رب. يلا خلينا نلبس لبس على الأقل، مو مقالب كل شيء، ولا نلبس نفس النومالي. يلا يا ربي بس بخلي حتى شاهي ما بيه، بخلي مني. أبي أروق بس بهذا التحدي ماكو راحة. والله يما صاجة ماكو راحة. يا ربي يا نونو. يلا أنا بس بخلي جوالي. خليه مني. يلا يما جاهزة، متأكدة انتي جاهزة يما؟ يلا شو يا جماعة اني شامني يصيد ماكو يا جماعة. هذا يلا بخليه يا ربي، بخلي مني يجي. يلا نبي يعني يجي ماسكات، نبي أحلى شي عندكم. أيوة نقعد أختي من بأي مكان بكيفك، يعني نبي نقعد مني. يلا نبي أحلى شي. الله يعيننا بس أقول. يلا يلا تعالي انت يا ريما بدلكيلي ورجولي. تصاجة؟ لا والله لا، انت طلعتي من اللعبة والفيديو سيخرب للمتابعين. يا ربي يلا تمام. جماعة جماعة أكره أكثر شيء أكرهه إن الغراض تعاند وياي. شنو تعاند وياي يا بشر؟ يلا بفرك لك رجولك. وين همن؟ يا ربي كملنا من الدوب. يلا انتي تظلين تفركينا ويبا نبي ماسكات. يلا يا ربي والله اليوم ما يستر من ذي وذي الماسكات. شوي يلا حضرت الماسكات، قضينا الطباشات مالاتنا. خلي لي ذانا. مرة ينن. وانا يبا انا فركت لي رجولي. يا ربي لا يبا كضي مني، مو تفرك لي رجولي، يعني لازم انا اي انتقام. ويلا يما دورك، احنا دي بتخلينا الماسكات. يلا. شنو الماسك؟ شنو سنبي دوش. يا ربي الحين يلا ناخذ دوش. يلا نبي الشامبو. يلا يما، يلا بس كذا حاضر يما. يا ربي من والله خلي اليوم بعورني والله داوي. يلا يلا بسرعة، ما عندنا وقت. يلا. طب والله بوريكم الزبدة اليوم. يلا بخليه يسكرني. يلا كملنا. يلا مدودين مني. يلا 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 يا ربي. منو قال فكرة هاي المقلب؟ والله إذا عرفت منو قال هاي فكرة المقلب والله يلا يما، يلا نبي بنروح للملاهي. لا مو ملاهي، يعني هم الملاهي. إيه نبي نروح للملاهي، أو عندك رأي يبا؟ تمام يا ربي. يلا بنلبس. أو ما نبي نروح للملاهي، يعني ما نبي نتعبكم، بس هسه نبي انت يا ريم تنظفين الحمام كله ذا. صاجة؟ اي ولا تعرفين وش ذا؟ عذاب ولا تحدي؟ لو تبين تطلعين حاضر. يلا راح بنظف. الريحة مرة وبعد التنظيف نبي نروح للمحل. أبي أختار لكم ملابس. إيه تروحون ملابس البيجامة. يا رب استغفر الله. يلا تمام، يلا بنروح. وورا ذا بختار لكم الملابس. بنروح المكان، يعني نروح للملاهي. إيه يعني أنا لما بشوف جاي يصور. إيه جاي يصور. الله يستر مني، بس أقول ليش جبتوني معاكم؟ ليش جيتوا؟ ليش خليتوني أروح معاكم؟ يا أليكس هو التحدي هم كل العائلة، يعني أنت هم وياهم. تمام يلا بنختار لكم أحلى وأفضل الملابس. الله يعيننا. يلا انتظروا مني بنختار الملابس. نختار أسوأ لبس. إيش هو هذا؟ ندور على أسوأ لبس. إذا مرة ينن. إيه هذا مرة حلو. بعد وش؟ نختار ملابس ينن. وذا. وما الحلوة. يعني احنا مو بخيلين، يعني احنا طيبين. إيه يقولون احنا اشرب بالتعليقات. وين الشرب بالموضوع؟ إيه صدق وين؟ نختار ده. بقى لنا لبس المالي، يعني الالكس قصدي يا جماعة. نختار ذا وذا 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 وذا. يلا نختار لنا ملابس لأليكس، نختار هذا. تعال جبنا الملابس. يلا كمل الحساب. طوطن 15 ريال. يلا يلا نمشي، خلينا نروح للبيت. يلا تلبسون هذا المكان، بنروح للملاهي، بتسوون هو ها هو، يعني حركات مينونة. لا انت صادق؟ يا ربي مرة خايف، احس نفسي نتفشل فشلة. يا ربي وش نلبس؟ يا رب تختار على الأقل لبس أقل حلو. أنا مرة خايفة. قدرت تجيب الملابس رأي كلش يننن. يا ربي أحس مو يننن، أحس أبعش الملابس. ذا خليني يا جماعة. يلا انت يا ميري بتلبسين ذا. يا ربي وش ذا؟ وع كني مهرج. خلي يا ربي ما قاسم من ذا اللبس. والله بتفشل فشيلة ما كانت بالعالم كلها. يلا وانتي يا ريمة تلبسين ذا. ليش انا اسوأ الملابس؟ انا وش سويت؟ خباثة. يا ربي وش ذا؟ خلي مني. وانت يا بابا تلبس ذا. وش والله ظل. انا البس ذا وش ليش؟ عادي يا بابا لبس حلو، يعني هذا لبس. يا ربي وانت يا ماما ذا وش ذا؟ صدق. يلا نروح للملاهي يا بابا ويا ماما يا الشغالة. بتفشل. او يا ماما ما نبي نروح الملاهي، نبي نروح لهذا المكان العام المساء. لو انت صادقة مساء سوونا هو ها هو هسه يزود القمر. لا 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 ولا يزود ولا ينقص. يلا يا ماما. يا ربي يلا يا ماما يا يما. يلا تعالي يما. يا رب والله بس نرجع والله هذا بنعطيك سناخذ علقة. يلا يلا. وش صاير اصلا؟ هاي ناقصة جديدة. ايه يلا ابدو المسرحية. وش ذا؟ وش ذا؟ مجنونين. يلا يا بنات يوم اذا رجعنا والله جيب العصا يا ما جيب الشبشب ما تطقيها طق، ابي ازفها زف. يلا يلا بس نرجع والله بوريهم. لا قليلات ادب وحياة اخلاق. جماعة بس بنص صوت الأذان مرة. إيه. والله حالفتش نتحلي. والله يعني اسفين. ميري يجيب الماكينة. وين هي؟ وين هي يا جماعة؟ يلا 1 2 3. Oh no. وبعد ساعة من التدريب هذا عقاب كان. ويجي يا جماعة ينتهي الجزء الخامس من على الكريم، وإن شاء الله نزل الجزء السادس. اكتبوا لي بالتعليقات إذا نزل أو لا. وباي.